مشاهدينا الأعزاء أينما كنتم، مشاهدي بودكاست رحلة وعي. معاكم النهاردة مستر فايبس في رحلة وعي جديدة، رحلة رغم صعوبتها إلا أن بر الأمان فيها نجاة لنفسك ونجاة لروحك. لو انت أول مرة تتابعنا بالقناة، اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو انت متابعنا باستمرار، شاركنا في التعليقات برأيك في الحلقة، أكيد ده شيء يبسطنا. دعمك بالشير واللايك ويساعدنا آرائك في مواضيع حلقات بودكاست القناة الفترة الجاية. في سؤال بيطارد ناس كتير جدا: ليه لحد دلوقتي ما جاش في حياتي الشخص اللي يسمعني بعمق، اللي يطبطب على قلبي قبل ما يكلمني، اللي يخليني أبقى أنا من غير خوف أو تزييف؟ وفي ناس تانية بتسأل نفسها: أنا كل مرة بدخل علاقة بتكسرني أكتر من العلاقة اللي قبلها، هل العيب فيا ولا أنا بجذب لنفسي نفس النمط كل مرة؟ في الحلقة دي من رحلة وعي مش بس هنحاول نجاوب على الأسئلة دي، لكن هنفتح باب مختلف خالص، باب بيقول إن العلاقات اللي حوالينا مش بس اختيارات عشوائية، دي بتبقى انعكاسات دقيقة جدا للي جوانا، لجروحنا، لمعتقداتنا عن نفسنا. هنحكي عن الاستحقاق مش ككلمة تنمية بشرية بنسمعها وخلاص، لكن كإحساس داخلي بيأثر على كل قرار في حياتنا، خصوصا قرار مين يدخل قلبي ويحق له الدخول ولا لأ. وهنغوص في الطفولة، في الفراغات اللي اتزرعت جوانا واللي خلتنا نصدق اننا ما نستحقش حب حقيقي في حياتنا. بس هل ده حقيقي وهل ينفع نغيره؟ ده اللي هنشوفه مع بعض. هنوصل لأهم نقطة: هل فعلا العلاقات اللي بنخوضها مراية؟ وازاي ممكن العلاقة تكون مدرسة اتعلم منها ونتعلم فيها عن نفسنا اكتر من اي مكان تاني؟ لو انت في علاقة ومش فاهم سبب الصراع او لسه مستني الشريك الداعم يظهر، الحلقة دي عزيزي المشاهد ليك. استعد لرحلة مليانة وعي ونور. ننتقل مع بعض الأول سؤال في بودكاست النهاردة، وهو: إزاي يظهر في حياتي علاقات داعمة وشريك داعم في الحياة؟ يعني إزاي نشعر بالاستحقاق في العلاقة، وإزاي ده بيأثر على اختياراتنا في الحب والشريك الداعم للجواز؟ سلام وحب ونور وجمال على متابعيني ومتابعين مستر فايبس. أهلا وسهلا في اللقاء الجميل اللي بيحتوي على أسئلة النهاردة وافرة جدا. فخليني أرد على إجابة السؤال الأولاني. السؤال الأولاني: إزاي نقدر نلاقي أو يظهر في حياتنا شريك داعم في الحياة، وإزاي نحس بالاستحقاق في العلاقات، وهل ده بيأثر على اختياراتنا؟ أكيد طبعا. خليني أتكلم في نقط هنا مهمة جدا جدا بخصوص العلاقات وظهور الشريك الداعم. القصة دي بتعتمد نمبر 1 على إني أراجع المعتقدات بتاعتي ومشاعري تجاه نفسي. هل أنا بشعر إن أنا كفاية؟ هل أنا بشعر إن أنا أستحق الحب، أستحق الخير؟ هل أنا في حالة من التوازن، ولا عندي جروح نتيجة لمعاملة معينة من الأم، من الأب، من الأخوات، في المدرسة، في المجتمع، أيا كان؟ فإذا اكتشفت أنه أنا دايما بشوف نفسي قليل، دايما بشوف نفسي ما استحقش الوظيفة الفلانية، ما استحقش أن أنا أتحب الحب ده كله من أخواتي، من أمي، من أبويا، ما استحقش أني أتنعم في الحياة، عندي معتقدات ملخبطة ومشاعر ملخبطة، فده معناه أني أكيد هعاني شوية في حتة العلاقات، لأن العلاقات هي بتظهر كمراية ليا علشان توريني الجوانب اللي جوايا اللي محتاج أن أنا أحتضن نفسي فيها أكتر، أحب نفسي فيها أكتر، وبالتالي يكون عندي علاقات داعمة بتظهر حواليا دايما بتوريني الحب اللي أنا بحبه لنفسي، وبالتالي بيبدأ يظهر بره شريك داعم.
طيب كوتش ريهام، لو الشخص فعلا مر بتجارب في صغره ومعتقدات وفقد الاهتمام الكافي من الأهل، من اللي حواليه، هل ده بيأثر على محبة نفسه لنفسه، وبالتالي بيأثر على علاقاته وبيبعد عنه استقبال المحبة من علاقات اللي حواليه؟ وهل ده كمان بيقلل فرص ظهور شريك داعم له في الحياة كزوج؟ طيب بالنسبة لإجابة السؤال التاني، يلا بينا نغوص في عمق السؤال التاني. ده حقيقي فعلا. الإنسان لما بيعيش تجارب في صغره من فقد، من فقد للاهتمام من الأهل، ده طبعا بيأثر على نفسيته جدا وبيعلم فيه، حتى لو هو مش واعي للكلام ده، حتى لو الكلام ده حصل في الصغر قوي أو في عمر صغير جدا من الطفولة. تمام، فبتبدأ تكون الحاجات دي محفورة في الإنسان، وأكيد بتأثر على استقباله لظهور علاقات حواليه داعمة، لظهور شريك داعم في الحياة كجواز، لأن هو اتعرض لجروح من صغره، في اللي حسسه ان انت غبي، انت ما بتفهمش، انت فاشل، انت مش كفاية، ما تتحبش كفاية. ممكن كانوا بيهملوه ويوجهوا الحب اكتر لاخواته مثلا، لو كان هو الوسطاني او الاولاني او ايا كان. لكن هل كل ده قابل ان هو يتعدل جوانا؟ اكيد طبعا قابل ان هو يتعدل جوانا. اهم حاجة ان الانسان بس يراقب ويستشعر مشاعره تجاه نفسه ايه، طول الوقت بيغذي معتقداته ومشاعر تجاه نفسه ايه بالظبط. هي دي البوينت والفيصل. اول ما يبدأ يراجع نفسه، اول ما يبدأ يقدم لنفسه احترام لقيمته الذاتية، محبة اكتر، قابل نفسه في النور والظلام، قابل نفسه في كل حالاته، بيدعم نفسه. احنا زي ما قلت لك قبل كده في مرة من الحلقات، اتعودنا نقدم الدعم والحب لكل الناس اللي حوالينا، ودي حاجة كويسة وجميلة ويا رب نستمر فيها طبعا. لكن الأولى عليكم أنفسكم. أنا محتاج أن أنا أقدم الدعم والحب والاحتواء والاحتضان لنفسي شوية بشوية، علشان أقدر أن أنا أعدي بيها لبر الأمان دايما، وأكون في أغلب أوقاتي في حالة من الاستقرار النفسي، الاستقرار الصحي. أشتغل على نفسي مش بس علشان يظهر لي شريك داعم، أشتغل على نفسي الأول علشان أرفع محبتي لنفسي، أرفع تقديري لنفسي، أرفع تكريمي لنفسي، ولقد كرمنا بني آدم. طيب لو ظهر شريك حياة لكن اكتشفت من خلال التعاملات معاه اختلافات، ازاي اتعامل مع اللي بيعكسه ليا شريكي؟ وهل فعلا احنا مرايات لبعض وبنفهم ونعرف نفسنا اكتر ونطورها من خلال بعض، ولا حضرتك شايفة ايه؟ يلا بينا نبدأ نغوص في عمق السؤال الثالث. السؤال الثالث مهم جدا جدا يا جماعة بجد. يعني السؤال الثالث ده دايما بنتسأله حتى في أغلب الجلسات اللي بيحضرها الناس، لأنه أصلا العلاقات جاية تعمل لنا زي الكشاف، وجاية تخلينا نفهم نفسنا أكتر، نحب نفسنا أكتر، نتواصل مع نفسنا أكتر، نحترم نفسنا أكتر، وناخد بالنا من الجوانب المظلمة جوانا واللي احنا دفنينها مخبيينها، مش عايزين يبقى عليها نور أو كشاف. لكن ربنا سبحانه وتعالى قال إن ربنا بيخرجنا من الظلمات إلى النور. فإزاي أتعامل مع اللي بيعكسهولي شريك حياتي؟ تمام، وهل إحنا فعلا مرايات لبعض؟ فطبعا إحنا مرايات لبعض. وإزاي أتعامل مع اللي بيعكسه ليا شريكي لو بيعكس لي حاجات فيها مودة، رحمة، سلام، حب، احترام، تقدير؟ فدي علاقة طيبة الحمد لله وبتتطور، الاتنين بيتطوروا مع بعض. لكن لو الشريك عمال يعكس لي معاملة مش أحسن حاجة، زي ما بيسموها وترندي قوي اليومين دول، نرجسية، تمام، هو عمال يعكس لك النرجسية اللي انت بتمارسها مع نفسك. للأسف دي الحقيقة. هو عمال يمارس لك انت قد ايه بتظلم نفسك، قد ايه مش بتحب نفسك، قد ايه مش مقدرها، قد ايه مش مكرمها، قد ايه مغرقها في ظلمات، ومش متقبلها ولا حبيبها.
فبالتالي هو عمال يعكس لك ده، وده من أكبر وأعظم نعم ربنا سبحانه وتعالى علينا، علشان يخلي الإنسان ياخد باله من تكريمه لنفسه، ياخد باله من حقوقه، ياخد باله من حدوده، ياخد باله إنه هو يحترم ويقدر الروح العظيمة اللي ربنا اداهاله ونفسه وجسده، ويزكيهم أول بأول، وإنه ما يكونش عبارة عن يعني مسخر بس كده لخدمة الآخرين وخلاص، ودايما هو حاطط نفسه في آخر القائمة أو حاجة أو إنسان مش مهم، لأنه ده عكس الفطرة. وكل ما الإنسان مشي عكس الفطرة اللي ربنا خلقه عليها، كل ما لقى نفسه دايما في دوامات من الألم والمعاناة التي لا تنتهي. والألم والمعاناة هم جايين، الألم بالذات جاي علشان يوريك إزاي تخرج من المعاناة، وإزاي تخرج من الظلمات للنور، عن طريق إن أنت تكون محب لنفسك أكتر ومهتم بيها أكتر. غالبا إحنا في الكالتشر وفي الوطن العربي كله إحنا برضو اتبرمجنا على إني أنا لو أنا من غير زوج أو من غير زوجة أنا كده كم مهمل، أو هكون expired، أو محتاج ألحق، أو القطر بيفوتني، وكلام ومعتقدات وبرامج ما أنزل الله بها من سلطان، بتخلي الإنسان في الآخر كمان يحس بالدونية تجاه نفسه، ويحس إنه هو قليل، ويحس إنه الحياة دي كلها هي بس فقط لهدف الجواز والخلفة. طب ما كل القطط والحيوانات بتتجوز وبتخلف وبتعيش بالشكل ده وخلاص. لا، الإنسان ليه تكريم وليه هنا حق الاستمتاع بنعم ربنا سبحانه وتعالى، وشكر ربنا على النعم، وإن هو يتطور ويفهم رحلة حياته أكتر ويستمتع بيها. فمش ده الهدف والتارجت نمبر 1. لكن لو أنا موجود في حياتي شريك بيعكس لي مودة، حب، سلام، رحمة، تفاهم، تناغم عميق على كل المستويات، فده تراك وحاجة حلوة جدا إنه أنا ماشي في التراك المظبوط تجاه نفسي وتجاه شريك حياتي. لكن لو بيعكس أي حاجة تانية معناها في inner work أنا محتاج أشتغله، وشغل على نفسي داخلي علشان أتوفق إنه أنا يا أتناغم والشريك اللي معايا يبدأ يتظبط وأنا كمان أتظبط من جوه، ويحصل بينا توافق وتناغم بعد كده، يا بيبدأ يحصل انهيار من رب العالمين شوية شوية للعلاقة دي، لأنه بيبقى الطرفين خلاص مش مناسبين لبعض، وتعلموا من بعض حاجات معينة، وحان الوقت إن هم يرحلوا ويروحوا لأماكن تانية، كل حد في رحلة حياة مختلفة. لكن اللي بيخلي العلاقات تستمر بشكل مثمر إنه الاتنين دايما يبقى فيه بينهم لغة حوار وتواصل وتفاهم وتناغم، ويتكلموا في كل تفصيلة ما بينهم، يطلعوا كل حاجة على الترابيزة، ويبدأوا يتناقشوا ويبدأوا يوصلوا لحلول متوازنة تناسب الأطراف كلها، تناسب الاثنين. لو الشريكين اشتغلوا بقلب سليم، إن كل واحد قلبه نقي وبيحب نفسه وبيقدر ذاته جدا وبيكرمها، لكن في نفس الوقت بيشتغل إن هو يسعد اللي قدامه، يحب حب لا مشروط، حب لا مشروط، أكيد هيلاقي النتيجة على أرض الواقع، بأن شريكه هيبادله نفس الحب والسلام والرحمة والأمان والمودة في العلاقة. في نهاية البودكاست النهاردة بنشكر كوتش ريهام على تواجدها معانا اليوم، وعلى سعة صدرها في الإجابة على الأسئلة كلها. بعد كل اللي سمعته خد نفس عميق واسأل نفسك سؤال كله صدق: هل أنا بحب نفسي بجد، ولا لسه مستني حد يجي يكمل النقص اللي جوايا؟ الحقيقة اللي لازم نواجهها كلنا إنك ما ينفعش تستقبل علاقة صحية وإنت لسه شايف نفسك ناقص. الاستحقاق مش رفاهية، هو الأساس. والماضي مهما كان صعب تقدر إنك تشفيه، والتجارب اللي كسرتك ممكن تتحول لأدوات تبني بيها نفسك. شريكك مش هيحل مشاكلك، لكن ممكن يكون مرايتك اللي تساعدك تشوف نفسك أكتر وتفهم أنت محتاج إيه فعلا. خد بالك إن كل علاقة بتدخلها بتكون دعوة لفهم أعمق عن نفسك، أو إنك تهرب من نفسك أكتر. أنت اللي بتقرر.
لو وصلت للنقطة دي من الحلقة فأنت شخص فعلا بيدور على نفسه، بيدور على التغيير حقيقي. أنا بشكرك من قلبي إنك خدت من وقتك وسمعتنا النهاردة. لو الحلقة دي لمستك ابعتها للي بتحبه، للي محتاج إنه يسمعها. وافتكر دايما العلاقة الصح مش اللي بتبقى فيها مرتاح بس، لكن اللي بتبني فيها نفسك وبتتطور فيها يوم عن يوم وبتحس فيها إنك حر. كان معاكم مستر فايبس من رحلة وعي. بنشكر كوتش ريهام. استنونا في حلقة جديدة يمكن تكون النقطة اللي تغير مصيرك كله. سلام عليكم.